باش نبدا معاكم اول وصفه لحلو العيد، عملت لكم غريبة bourgeoise. قد ما نحكي لكم عليك البنه وشوية. باش ناخذ 250 غرام حمص مغربل، 125 فرينه، 50 نشا، وباش نزيد 125 غرام سكر بودر. كل شيء مغربل، نخلطو كل شيء، وباش نزيد 150 مليلتر زيت. مانيش باش نصب الزيت الكل، باش نبدا نصب شوية ونشوف. المهم صبيت 130 غرام. عندي 200 غرام pistache مرحي، 100 غرام لوز محمر ومرحي، و50 غرام سكر بودر، باش نلموهم ب 50 مليلتر زيت. couche البفريوه، عندي 200 غرام بفريوه محمرة ومرحيه، 100 غرام لوز ابيض، 50 غرام سكر بودر، وباش نلمو ب 50 مليلتر زيت. هوني ناخذ القياس نتاعنا، الشيره هيك الواتيه فيها 0.9، نحط عليها الغريبة الحمص كيما بين deux sachets كيما هكايا، ونبداو نحلو فيها بالقلقال مليح مليح نستويوها. باش نعملو مع ال pistache وال noisettes بنفس الطريقه، ديما نحطو في ال sachet، معني ما بين sachet. هوني خيت emporte-pièce نتاع الغريبة ال bourgeoise، حطيت في ال noisettes، من بعد الغريبة الحمص، ومن بعد ال pistache. ناخذوا الواحد نتاعنا هذيك اللوحة والا تكون حديد، ننزلوا بها مليح مليح، ومن بعديك نخرجوا كي من هكا، نحطوهم في طبق ال four. déjà سخنت ال four نتاعي على 120 degrés، باش ندخلوهم يطيبوا لمدة 20 دقيقه. وهذوما الكعيبات نتاعي بردوا مليح، وقالنا كاين باش نشربوهم مع كويس تاي والا قهوه. كان عجبكم الفيديو ما تنسوش تبارتاجيوه.